السلام عليكم خواتي، كيف نتوما؟ لاباس على خير؟ الصحة لاباس؟ مزيانين؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله والشكر لله، تبارك الله ما شاء الله علينا وعلى الأمة سيدنا محمد، اللهم بارك. عندي واحد الوصفة إن شاء الله يا ربي غنوريها لخواتي بإذن الله. بسم الله وتوكلنا عليك يا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. تبارك الله ما شاء الله علينا وعلى الأمة رب العالمين. وحل وصفة إن شاء الله يا ربي غنوريها لخواتي بإذن الله السميع العليم، وسهلة وما فيها شي حاجة صعيبة ولا حتى حاجة، كلشي موجود الحمد لله، كلشي في البيت ديالنا إن شاء الله يا ربي بإذن الله. بسم الله وتوكلنا عليك يلا. عندي شكنجبر، شكنجبر ها هو الشنجبير وحيش كيقولوا. عندي القرفه، انا عندي مطحونه قرفه، اللي بغى يقيها عواد يقيها مطحونه يقيه. هاي عندي العسل، يعني العسل تكون غير د النحله وصافي، تكون العسل د النحله. ها اي عسل، العسل من د النحله. انا عندي هذه قديمه، شوف تبارك الله كيف رجعت ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. وبقاو معايا حتى الاخر، تابعوني حتى الاخر وما يكون غير الخير ان شاء الله يا ربي، وما يكون غير الخير يا ربي العالمين. نص صلحه السعلان، صلحه البروده، صلحه الريحيله، ضربك البرد ضربك الريح ننهدم ديالنا صلحه، وصلحه المراحن ديالنا صلحه كل شيء مزيانه بزاف ومزيانه وكتنفع والله العظيم. الا مزيانه اللي عنده الضعف الجنسي مزيانه له بزاف، هذه مزيانه له. ونطلبوا الله خير، نطلبوا الله خير. القرفه راها تبارك الله المراه الا كتولد وعطيتيها لا غليتيها وعطيتيها لا وغليتيها مزيان مع الحليب وعطيتها تشربوا ديك الساعه تولد تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. واش كنجبر عاو كيقيم السخانه وكيزول البرد، الا عندنا البروده كيحيد، عندنا الروماتيزي يحيد، عندنا كلشي يحيد، داكشي اللي عندنا في المصار ديالنا كلشي كيحيدو باذن الله السميع العليم. والله الا خواتي زعما اش نقول لكم ما شاء الله. اللي عنده هيدا يابس مطحون ولا يجيبوا خضار يقيه خضار تا هو مزيان، تا هو مزيان وبزاف وكينفع. عندنا الكاس د الماء طايب، ها هو الكاس د الماء طايب. بسم الله على بركه الله. غنعملو نص د المعلقه غير نويس د القرفه هيدا، ها صغيره نويس. بسم الله في الكاس د الماء مغلي غنعملو نص د المعلقه د الشكنجبر، هانتي غير رويس ديالها. ها تبارك الله على دا الاخر شحال المفعول ديالها تبارك الله ما شاء الله. غنعملو نحليوه، باش غنحليوه ان شاء الله بالعسل باذن الله. بسم الله دابا نخلطوه. بسم الله توكلنا عليك يلا. نخلطوها هذه هكذا ما شاء الله. نغلو الكاس د الماء ونخويوه، الكاس د الماء ونخويوه مزيانه بزاف والله العظيم. وربي شاهد الا غزاله هذه حتى هذا هو اللي جايز، هذا الفيروس اللي جايز مزيان له بزاف. هادشي كنجبرو القرفه كترطب. دابا الحلاقه من الهواء تبدل دغيا كيجينا ديك البرد د السعلاد هنا وكينجرحونا الحلاقه ديالنا وديك الشيء. بسم الله دابا غنعمل العسل. بسم الله وتوكلنا عليك يلا. كنعمل معلقه د العسل، ها هي المعلقه د العسل باش نحليه. بسم الله. ها بسم الله والصلاه على النبي رسول الله. انتم اخواتي ها تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك، راها مزيانه. ونطلبوا الله خير الله تعالى وبركه، ما يحشمنا لا بين يديه ولا بين خلقه. شكر جبر مزيان بزاف، نروح مزيان السعلان مزيان دا الريح دا الفيروس اللي جايز مزيان له بزاف. ايوا نطلبوا الله خير، نطلبوا الله خير. هذا هو اللي الرواح دابا الساعه كيتبدل الجو كيرجع مره السخانه مره البرد. ايوا تبارك الله ما شاء الله. ها هيدا وكنغطوها
نخلوها هيدا شي غا على ما يبرد، على ما يبردنا تبردنا ديك الكاس د الماء ولا الميه ولا كوحش كيقول له، مي تبردنا ديك الاخرى معاها وكتطلق المفعول ديالها كنشربوها ملي نكونوا غنعسو نشربوها، ونشربوها في الصباح 2 المرات، في الصباح ما نوضو وما يكونوا ماشي ونعسو راه مزيانه بزاف، كتحيد ديك الشيء اللي عندنا في الدات ديالنا من داخل، كلشي كتنقي ديك البروده، كتزولنا ديك الجغاجغ اللي عندنا لداخل، كلشي كتصفي باذن الله من عند الله تعالى وبركه. دابا كنعملوا لها هيدا، بسم الله غنخلطوها شويش. الا كان فيك السعله تم تحيد ما هذاك شي بحال الدواء الفارماسيا. بسم الله كتحليها بالعسل. الا جاتك ناقصه شويش عاود زيد لها باش تحلى وتشربها ان شاء الله، وما يكون غير الخير. الله تعالى وبركه اللي يحشمنا لبن يديه ولا بغي نخلقيه. وشكرا خواتي، كنشكر المغاربه داخل الوطن خارج الوطن والطلبات ديالهم على راسي مرفودين، وكلام اللي قال مزيانه مرحبا به، واللي قال ماشي مزيانه عاود هو مرحبا به. انا عندي بحال ربي شاهد، ربي انا عندي القلب كبير. ومرحبا خواتي، مرحبا بهم، مرحبا خواتي اللي كيقول تعليقات مزيونين، مرحبا بهم. واللي يفيدونا الحاجه ماشي مزيانه يقولوا يقولوا هذيك ماشي مزيانه يفيدونا. هذا يفيدن هذا يقول هذا يوري هذا. الحمد لله حنا ماشيين غير مع خواتنا، الحمد لله والشكر لله. وكنشكر خواتي المغاربه من طنجه الى القويره، نقدم لهم التحيه ديالي والشكر لله تعالى وبركه. خواتي الجزائر حتى هما نقدم لهم التحيه ديالي والشكر لله. وفلسطين، ليبيا، مصر، السعوديه، الدول العرب، فيما كانوا خواتي كنقدم لهم الشكر لله وشكرا. الله يبني لهم القصور في الجنه ان شاء الله، حنا والامه سيدنا محمد نكونوا مع الشهداء والصديقين والحبيب رسول الله. خواتي من فرنسا، من بلجيكا، من الدول العرب فيما كانوا، كل اخواتي كنشكرهم كلها عندي والله العظيم الا ربي عالي وعالم، وشي عالم على الدقم عالم على القلب. ايوا شكرا خواتي، واسمحوا لي وما تبخلوش عليها، عدلوها ها هي والله العظيم الا مزيانه وربي شاهد علينا. الحمد لله والشكر لله، تبارك الله ما شاء الله علينا وعلى الامه سيدنا محمد. وبسلامه ومرحبا بكم في وصفات راديو تيطو.